هند قالعو هند محصاوامي هند مشلامي هند تمرتامي درار زبو خينم أبيات والوت محللنا معلمات لله حزبي خذنا معلمات بملوخهم لا مقالة لنا أو كنا سبع عكاري بزمت ودانا بطيمات قريكا يا أخلنا بزمت ودانا سلام عمي عليكم كبراتن كبرانن ازي برايم تقرينا يو حديث تختاتلنا چانالا سبسكرايب بناغبركم كتكاتونا نعدمكم نحزينا بهم زوادنا مقداسي في صامتات كم صعب قريبنا لنا كتكاتلو نعدمكم نشوعة معلتي زقصل سلفي سراوي تግራይ ሎሚ بارمي 13 قصيلሎም تمالي جنرال مغبي هايل بزعبات سراويتن ኣብ ሓራ መሬት ዘሎ ሓይልን ዝተዛረቡ መልእኽተውን ኣዘራረብ ኮይኑሎም ብኻልእ ገጽ ካብ ኣባላት ሰራዊት ትግራይ ብዛዕባ ጸላእቲ ዝተዋሃበ መጠንቀቕታ ክንነግረኩም ኢና ሰራዊት ትግራይ ቅርታ ሓቲቱሎም TDF ናይ ውሽጥና ስራሕ ኢና ንሰርሕ ዘለና ነዚ ክፍተት ክጥቀም ዝፍትን ዝኾነ ኣካል እንተሃልዩ ግን ስጉምቲ ክንጅምር ኢና እውን ኢሉሎም أبي بشمعدت تمالي أب بالي جوبا زكايدو أخيبا قلبي بوزحات سحبولهم قدم منستر أبي نجنرال صادقان جبرتن ساي حدرا ايلو ذهبوا تلأخون علاماتي تمالي استخايد أخيبا كن نجركم منام سرحتنياتات منجستي أب جود عصب زوس دوزلو سلطنا مستينا تمالي وعلاخ انتا يرخبو كاب أمونات فلفلات زرخبنا يحبريتالو نسو بزرزر كنقرب الخمينام فانو بركز زبالة كتماتات كم استقوضات أروون تفليتولهم منكسي برسقنا بوغنو قابل عليتي حالي زيد داقم سقومتي كم زو سدأيو زقال زلهم نابتي فلاماي زعبانا كنبل مقصلتا قابل علي تمزابلتي زبس حسولو سقاي ناب لوم ليت زوجح أب حانتي قوال أنستيت هزان قودات بس حلوم اتهازان تمالي مشت حد ساعات نفرقان كبابي مس أدي أن هالوتيو زب قوتي توسدوام هزان قصانة كحساي ردات بحال أب زوبا معراب تقراي وردات كافتا أب أدباي توريدا زعبيت قوال شعات عامتين تخون قابل علي تقراي نست أوج ورارس انت سعبوه وطان مدحان ناب سودان تسديدا كرتت نابلت سنحت هزان مخانا وانتا قليسولهم أب سودان زلو خنتات أزيو مسكفن زخفت ميتن حمامن زلو بمخانو أب عدي دوي حيش خون إلى بخندي مكرانا بكتما مقلة مسدر آز مسأت تهزان أب سبع عكاري زلو خنتات جن أزيو زخف خوين كم سنحا أتم قدياتي زاربو لهم اتا سلساي كفليت مارز ان قصانة كحساي تمالي شوعات تقمتي 15 شومنتنا متمرت مشت كبابي ساعات حد نفرقان أب مأخل معوبي تمزابلتي سبع عكاري مقلة مس أدي أشقاق إلين مس وصا زبئي مسيو كاب أدي أفليو شلفا نخيسو أنتلت الواكم زقوي ولادت اتا هسان ويزرو ألماز أبرها تقلز اتي معقل معقبي عذاب ازبزحو حماق بوتا بمخانو انا معد خوا اي زبلت اتا ولادت وسيخا اتي زبئي بباي كم زمص فصوم ايرأخون اوي نابلت انكلاي انون اوي مسبلخو وارديان حزبنتي كابي تحبابيروم اتهزان كدحنوا زخالو كتبلون توسخ حزي تحكما ابدحن خنتات اب مدقاسي مهلاوا زحبرت اتا ولاديت بسرون اتي بوتا حصورن مبراتن انت زي تغيرلو اتو مسترفو تمزابلتون بازا بكوسد يوم كتبلون اطنقيا اب غزاو معقبي زلو تمزابلتي اب خبيد مكرا كم زلو مررتهم يسمعيهم زلوم انا نبعليون اب قداد كيندا يزلخو زحسخلاي بلين زبلت اتا ولاديت بزبيز تنخست حصان قصانه تكحساي ردا ويزرو ألماز تمزابلتي تقراي بتميتن حمامن ببي معلتو زموتو زلو كأكل بزحين قرن بزاب يوسدو مهلهم آزيو لبخاز سبريو كتبلون بمررت تزارب عبتي معوقبي زركبو تمزابلتي دمزو من تسمعو أبزخف هونتات مهلهم هزوز فتح كم زدولي امزو زاربو زلوم منكسي فيدرالن تقراين حتوهم كسامعوم ناب مربتهم كملسوم تمحسينو مالوم منتوتهم هزانات كبلو دما يلمنو لهم حمشت عامت ملوء مهرسي زيبلو منصف زيبلو قداد كيندا كمحمد تدربينا لنا زبلوتهم كاب معرب تقراي مزابيلهم زمصو غنات لبونا زلو سب ازي نار اي سوق ممراصو لبخال سبري كبلو دما مررتهم يمزو سمعو زلوم ماي سامنا زيبلو بزي قيار خدان نسقلنا ونيلوم معالتاوي زموت زلو وغن علنا اب بخياتنا نبرالنا ازي هوت ايخونن مهلاوي لنا إلهم توم تمزابلتي كم حزبنا نحنا ون عدلنا ايو غندما ناتنا غداي كاب سبعونت وصونا ببوليتيكاوي شغات يعل مهلاويو اتي صقمنا ازغاددو زلو كبلو دما يገልጹሎም መንግስት ትግራይ ሆነ መንግስት ፌደራል ከም ዜጋታት ናይታ ሀገር ክሩና يجبا كبلو دما مررتهم قليسهم هزانات تمرتي كرخبو عبز قبوم عدمة درار زبئي خونلو كبلو يوم مررتهم زقلس زلوم بهزوز بو حس من قدينا بمربتهم نخمل لسوون ساوعيتهم قريبا مالوم قوافا قادة صرقاي بكله يلا خايتو هيلو كفتي يا ولو درها يا ولو جاكت يا ولو
أمن صفلي ولو تدوريو أبخياتي قزمعينا لنا بوصعي قبعي لله زي طبيا لأن هنا اللي يقنقنا لنا زي الله يوا بوجاهم ترادؤنا ملأختي يحلف هطاون تقالعو هندم هصاوامي هندم شلامي هند تمرتامي درار زبو خينم أبيات والوتو مهللنا معلمات لله حزبي خذنا معلمات بملوخهم لا مغلل لنا أو كنا سبع كاري بزمت ودانا بطيماتي قريكا يا أخلنا بزمت ودانا برسيات بغمال ببخيات تودانا بوجاهم تراجع قورلنا قدم حزون ودي حد عمتن فرقان هصانا اود كاب معقبي تمزابلتي 7 كاري مقله نغو كبابي 12 فرقان بزبي تبلع عموماتو زذكريم منግስት ትግራይ قدمي 3 معالتي مس توكلتي عالم لخو تكالات ودب حبرات منግስታት اب ጉዳይ ተመዛበልቲ ዘትዩ ከም ዝነበረ ይዝከሪም ተመዛበልቲ ድሕነነቶም ተሓልዩና በመረበቶም መምላስን ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ ምርጋጽን ቀዳምነት ዝውሃቡ ስራሕ ምዃኑውን ምክትል ፕሬዝዳንት አይተ አማኑኤል አሰፋ ገሊጹ መንባሩ ይዝከሪም እንተኾነ ክሳብ ሕዚ ዝተሰርሐ ተግባራዊ ስራሕ የለን تبعي معلتي زحازة تقوم سلفي سراوي تقراي لمون قصلهم لومي 13 اب شرارو تقومهم الناس معمزلهم كما جينا ب4 شهر نبر وصرخ تديف كوينا خنبر كلنا عبرخه مفتح لنا دو زنادي مفتعي علنا دو اسكاو كندي معلتي خاينا سولنا وزي تقال خوينا خنبر مفتح له دو قال اي مريض زي وهذنا بقى كاو لعلي سلطان بعلهم فطركم مسكوت نعنا وتمالالينا نهزو تግራይ وتمالاليو أني قلنا وزينا لنا حزنا بداغاي እቲ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ ትማሊ ኣብ መስመር ሃገረ ሰላም መቀለ ብሰፊሑ ተኻይዱ ነይሮም ኣብቲ ቦታ ዝተረኸበ ላዕለዋይ ኣዛዚ ሰራዊት ትግራይ ጀነራል ምግበይ ሃይለ ወድም በይተይ ነቶም ሰራዊት ኣኪቦም ከዘራርቦም ፈቲኖም ነይሮም እዮም ምስቶም ሰራዊት ኮይኑ መልእኽቶም ሰምዐ ጀነራል ምግበይ ከምዚ ክብል ተዛሪቡ ነይሮም ናብ ሓራ መሬት ዝኸዱ ናብ ዓዶም ይመለሱ ሓንጎ ፋይልና ውን ክንቀበሎም ኢና ክብል ተዛሪቡሎም ካብ ላዕለዋይ ኣዛዚ ሰራዊት ትግራይ ሓደ ዝኾነ ጀነራል ምግበይ ሃይለ ሕቶ መሃያን ጥቕምን መስርሒ መንበሪ ገዛ ክወሃቦ ንምሕታት ትማሊ ጥቅምቲ 7 2018 ዓመተ بأنفت كتما هجر سلام لاب مقالة زأت من جدي مخاين بمعزاو سلاماوي تقاومون زسمعوا أولاد سراويت أبا ذهب معدام ملاحظ بتجرايون أبا خبير سجام على كبل كرجاجو عم فتينو نيروم نسو سيخو كمزي كبل تزاريبوم معراب تجراي أبا يالو ندمامت سجمنا نفتح اتوم أب حرام ريس زلو أحواتنا تجاجم يوم يملسو بزجبا مردا كنقبلو مينا زخونا سبنا بحرام ريس زخدا يملس زخدا خير زحسب وننتهاليو دو يبلو أبعد خوينو مسؤول يحتد كبل وانتزاريبو نيروم أتي سراوي تجراي نابس أجم كأتول عول بوتا كابزلوم جنرالات حدا مخانو زنجر جنرال مجبي أنا مساهم الله كبل ونوسيخويم يتوم زخدون يمس أمو حبرانك على كبل دما قاليصلهم كم حزبي ابس اجم علنا زوسخت جنرال كابس اجمنا نموص ادما كم حزبي بحبار كنقال سيغبا كبل دما معيدوم كم سراويت ابس اجم علنا حدا خوينا صقمنا مفتاح نقالس حتو تግራይ ተመለሰን بحبار تقاليسنا ون نملسو كبل دما تزاريبلهم سراويت تግራይ ካብ ጥቅምቲ 3 ክሳብ ሎሚ ቀጽሉ ዘሎ ዘካይዶ መንገዲ መኻይን ምዕጻው ዝሓወሰ ሰላማዊ ተቃውሞ ሲዕቡ ግዛዊ ምሕዳር ትግራይ ደንቢ ተጠቃምነት ሓይልታት ጸጥታ ትግራይ ጸዲቁ ናብ ተግባር ከኣቱ ብምሉእ ድምጺ ምውሳኑ يفلتيوم ازي خمزيلون هالو سراويت تግራይ ዘካይዱ ዘሎ ሰልፊ ንሸውዓተ መዓልቱ ዝካይዱ ዘሎ እንትኸውን ካብ ትማሊ ዝነበረ ማዕበላዊ ምንቅስቃስ ግን በአንጻሩ ዝተረጋገዐዩ እቲ ናሎም ምንቅስቃስ ካብዚ ሓሊፉውን ኣብ 43 ዝነበሩ ኣባላት TDF ናይ ቅርታ መልእኽቲ ዘርጊሖም ኣለው ሰላማዊ ሰልፊ ወጽይ ካብ ዝብል ዝኾነ ይኹን ጸላኢ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ድፍረት እንተሓስብ ኮይኑ ያው ናይ መጨረሻ ውርደት ያክለለ ማለት ዝተበጣጠሰ ሓድነት ዝባል የለም بك سلطاننا تأمر بزخنا سلطانا مولو مسارحنينا كم نايكر محزي فلي بزول مولكلو ياو أو سلطاننا نحكم مالك أمد دلاونا مريتنا نملا وطرح حدا سلام وصل زوجنا مريتنا نملا ترى كاو سعيد زمثل نهاية قمات قطني محتاجين بك وطرح حدا هزبنا مع عزيز بالله سولو مع عالت علة اللجورنا نمالنا لما رحتنا سلام وصل سلات حزب تግራይ بخاليتهم بلبلوا لهم نحن يردنا ስለዚህ በخمسه هشور ሰራዊት ትግራይ አመትኮሎ አመስመር ይዘሎ ለፈርስ ሰራዊት የለ ከሕልሚ ዝፈርስ ሰራዊት ተዞ انا 5 ዓመት ተጋዲ ለፈርስ ትግራይ ጸላይ ይኸገድ የልማ ሕልሚ ስለዚህ በخمسه እንፈዘለና የህዝብ الحسن ዘለና ለዚህ ሰራዊት ትሪላ ኣብ ስልጣና ይዘሎ ሕጂ በጻለው ስልጣናና ነው ይሄ እስካ ጸላይ
زي وصل اسكع تجري حراز زي وصل اسكع مرتنا زي ملنا سلطانة أو سلطانة نازلنا سلازي عودنا هنا يقدني ولدان حين انتبه الحبل بردادني عبا بري غريغا قل عقلي بحر عزو بحر عيني تحقلي ويدا مستر ويدا بي ابنا بالريمي بريج السام موقع حيا زامدري حبن الفوق وبداي ኣብ ስልጠና ኢና ዘለና ሕዚ እውን ማለት ንፍለጥ ናይ ስልጠና ምድላው ተለና أبي أحمد تمالي سبب سلطنة حوحاتن أهددن أكيبو بسم عدت كم زمخرة يذكرهم اتفولي شفان محبرة مرخب تخون زقصل زلو قداي عزر عرب نتي قصل زلو أبي أحمد أبو قداي عسب 10 بليون دولار مديبو يسرح من لوز فلتيوم كابزي حليفون أبو قداي عسب عتيبو أبي بركز زبلو منسترات بيت عيو سلطنة يوهب مهلاو يزقل زلو اتي سلطنة كم زلو خوينو تمالي نبر مراحة حوحاتن أهددن تأكيبهم أبو قداي جو استراتيجي من قصقاس إثيوبيا مخيرهم كم زلو تجلس زلهم وتعدت بالي جوبان سلطنة منستراتن أقلبو بزحتون سحبولهم بفلاي دما منقص إثيوبيا أبز وانزي بسفحونا بأي بحري ناي مملاس زبل علامة بجلسي بمجلسو زي قداي أجد سنتو أز يقول هلهم منسترات فيدرال منقصي نسرحتنياتهم أب قداي جو استراتيجيكاوي قدات إثيوبيا سلطنة يبو كم زلو تفليتلهم زي سلطنة زي غندي أنفت تخرت تهاجرنا بأي بحري كم زخونة بنصور زرق مخان دما تجلسولهم غندي علامة نايزي سلطنة دما إثيوبيا أب عالم لخوا مدرخ زلوا استراتيجيكاوي بوتا بفلاي دما مس قيح بحري بس تتحازز زلوا نوي حجزي زوسد هاجراوي ربحا بزملكت أب منقسي سرحتنياتات سفح جنزابين مفتار زعلم كم زخونة دما تجلسولهم زي خمزيلون هلو بخاليش نخدم قدم منستر أبي أحمد ننبر عمر راح حزبويا نحرنا تجري حوحات خمون أورمو ديمقراطياوي بارتي أهديد زركبهم فولي بوليتيكاوي الأخات حيزو ناب باليغو بأي قنعنيرو نيقربا فلفلات كم زحبرو اتي عدات أب أخرانات بالي زهنت زلو لوجن توريزمن نمبصح كم زخونه تجلسون لأختو تعودت جن كابزي زحلف مخانو تنتنتي جلسولهم علامة زي عودت دما كاب توريزم من العلي أب جو استراتيجيكاوي قدات نممخار كم زخونه نمجمات عايز أجمن كبلي جلسولهم بفلاي دما كم عاسب زعمسلو أجد دستحتو حجراوي ببركي حجر نممخارن حبراوي قوام نمحز جبر سعري مخانو دما تجلسولهم قد عاسب حتو بحري ودبن فيدرال منقسي ترح زي خونس نخلهم خومون بفلاي دما نتجري بقت زملكت قداي هلونا مخانو يزقل الظلم أبي نسرحتنياتات منقستي بزعبا جو استراتيجي سلطنة أدهبو نسرحتنياتاتو زهابو ممرحي جنرال صادقان قبرتن ساي حاويسو بطروتاز تسنابتو نبر عمرارها إهودق أكيبو زمخر لقداي زقتات أمو تنتنتيم زوم خلت فز عمتات سلطنة مالتوون سلطنة جو استراتيجي وعلى بالي قبان مسناي حز زمدنا إثيوبيان إيرتران بمتحاز كرأيون كلهم تماسالي جو استراتيجيكاوي ترقم يهبو بمبال إثيوبيا حتو بحراوي ودب بوشتاوي هاجراوي مردا نمتنخر مفتانا نمنقس إيرتران خالوتن وصا أكلاتن أقام إثيوبيا حيال هاجراو مسرت كم زلوو مرأي أي كبلو دما يقلصلهم سلازخونون قداي ودب بحانتي سلف ترحزي خونس بهاجراوي مردا زدقف مخانو أبزي قداي زقبرو زخوني خون دبلوماسيا ويدما خالوت قمتات زلقنت كم زهلوهم زملختيو وننا تبعلي زلهم بتوسخ دما إثيوبيا ناقدا سنة قيح بحري بسلطنا نمقولهن أبي خبابي عاسب توسدو زخوني خون سقمتات نيرترا عبي سقات العلاونز تاكفتر كم زخلن زتراتر أيخوننيم انتخون جنا منقست إيرترا زهابو تدقاقامي ملاش اتقايح مسماري زبالو قد عسب بسقطا زحلف كم زيخون جليس منبارو يذكريم بحفشاون اتي سلطنا جو استراتيجي منسترات فيدرالن مستيت مالي قدم منستر أبي أحمد زمرحو لأخ بالي قبا تأكيبو معالو بهند بس زتقالات مزيخونس بعلامة استدالون استراتيجيكاوي سقمتي مخانو اتوم نتي قداي زقربو سباتي قلصلهم زيد ما منقست إثيوبيا حتو بحرا ودب كم قند قداي هاجراوي هلونا بموساد وشتاوي مردا بمفتارن أقوم نمتنخارن زعلم كم زخونن دما تجلسلهم قدماي منستر أبي أحمد إن جنرال صادقان قبرتن سأون فولي تلأخو كم زهابو يزقلزلهم أبي أحمد أبتي نايت مالي آخبا بأخايت أمامني بنبال عبي تلأخو كاب قدماي منستر كم زتوهابو دما في الفلات يحبرلهم بمسارة زيد ما أبي نعسب زقبرو ورار جنرال صادقان قبرتن سأي بالعلوينة جنرال كسلف كم زخ اليوم زحبرو زلهم
እዚ ከምዚሉ ንሃሉ ኣብ ክልል ኣምሓራ ዝተኻየዱ ውግኣት ሓይልታት ፋኖ ብዙሓት ከባቢታት ከም ዝተቆጻጸሩ ተገሊጾም ኣብ ክልል ኣምሓራ ኣብ መንጎ ሓይልታት ፋኖን ወታደራት መንግስትን ኣብ ዝተፈላለዩ ዞባታት ኣብ ዝቐረበ እዋን ኣብ ዝተኻየዱ ውግኣት ሓይልታት ፋኖ ብዙሓት ከባቢታት ከተማታት ምቁጽጻሮም ነበርቲን ኣመራርሓ ፋኖን ምዝራቦም ዶቼ ቬለ ሓቢሩሎም ኣብ ጸጨኮ ከተማ ኣብ ምትእስሳር ደቡብ ጎንደርን ሰሜን ወሎን እትርከብ ሓንቲ ነባሪት ንዶቼ ቬለ ኣብ ዝሃበቶ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቱ እንትኾይኑ ጸጨኮ ዘቢጥ ገረገራን ኣፍላቂትን ዝርከብዎም ከባቢታት ብሓይልታት ፋኖ ተታሒዞም ከም ዘለው እያ ተዛሪባ ዘላ ሓደ ተዋጋኢ ፋኖ ድማ ብወገኑ ኣብዚ ሰሙን እዚ ኣብ ዝተኻየደ ውግእ ሳንቃ ዘቢጥ ከምኡውን ዲባላ ዝበሉ ቦታታት ኣብ ቁጽሮም ከም ዘእተው እዩ ገሊጹ ዘሎ ገሊጹ ክብል ዶቼ ቬለ ይጸብጺቡ ዘሎ እቶም ብሓይልታት ፋኖ ተታሒዞም ዘለው ከባቢታት ካብ ገለልተኛ ወገን ብዝኾነ መረጋገጺ ወይ ዝንጸግ መልሲ ከም ዘይተረኸበ ድማ ተገሊጹሎም ኣቀባሊ ቃል ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ብርጋዴር ጀነራል ጌትነት ኣዳነ ብወገኑ ብዛዕባ እቲ ኩነታት ተሓቲቱ መልሲ ካብ መሃቢ ተቆጢቡ ዘሎ ሚኒስትር ዴታ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን አገልግሎት ዝኾነ አቶ ከበደ ደቻሳ ብወገኑ ነቲ ጽንፈኛ ኢሉ ዝገለጹ ሓይሊ ካብ ምትልላክን ምፍንጫልን ወጻኢ ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ናይ ውግኣት ዓቕሚ የብሉን ክብል ገሊጹሎም ፎር ኤግዛምፕል ፋኖ አሁን ለምሳሌ ይደራደራሉ ብሎ እኛ በእኛ በኩል ከመጣ እናደራድረዋለን እናመቻችለታለን ተረዳህ እናመቻችለታለን እንዳውም ከቻልን ሰርገን ገብተን አረ ወደ ሰላም እንድትገቡ ሰላም ይሻላል ክብራትን ክብራንን ሎሚና ባኹም ዝዋድ ናይ መገዳሲ ምዕባልታት ነዚኦም ይመስል ነይሮም ምሰና ስለ ዝጸናሕኹም ኣዚና ነመስግን ቻናልና ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ክትኾኑ ንዕድም